نهار السبت درت موعد مع واحد البنيوته. دابا هذا باغي يكوي، تيقول لي، تيقول بنيوته. وراه باينه، انت دابا كلشي غادي معاك مزيان، انت beau gosse، بخير، مثير، تطيح، تدير مواعيد، انت انسان جذاب، تتلاقى مع البنت، هي صافي عواله، هي جاية مقاده، مصوبه، كلشي مقاد، هي عواله، هي عواله. فصافي تدخل معاك، انت تتوقع عليها اجي، تتبقى تقول لها ديك ويتي ويتي واجي نديرو جليسه، وانت يا بنيوته وتيعجبوني هاد ليديات وتيعجبوني. فهي صافي تبدا تبقى تقول لك حنا ما خص نجيبو شي واحد اللي يعني ما تتفهمش. وفي الاخر ملي تتمشي تجي انت تكتب لينا وراه جات عندي واحد البنت وما درنا والو. ايوا ما بلانش اصاحبي، ركز فاش تقول مع واحد البنيوته نمشيو لشي دويره، ما كلشي عنده cute. راه البنت ما تتبغيش الكياته بزاف، وانت ما خليتي لها والو. دابا انت تتنافسها في ال cuteness، انت تتنافسها في ال cuteness، يعني انت cute اكثر منا. راه هي اللي باغا دير الانوثة وتقول لك هاي هادي وتقول لك اجي، هي اللي خاصك تقول لك انا وهادي ومن هنا ونديروا دويره ونديروا جليسه ونديروا هادي هي اللي خاص تقول لك هاد الهضرة هادي، ماشي انت اصاحبي. بغينا نمشيو لشي دويره، دعي معايا بشي كوية. هذه هي الوحيدة اللي ما صغرهاش، ما قالش لك دير دعي معايا بشي كويويوه، شي حتيويويوات. هذه جابها نيشان عملها بشي كوية. بقى في هذا السياق، ما تصغرش. وإلا كانت شي فتوى من عندك تعاون في ال performance رزقني. وانت ما عمرك درتي شي حاجه، علاش تتقع فين باش عارف بانك ما تتبيرفورميش؟ انت ما عمرك درتي شي حاجه، ما عمرو دار كويكيوا. انت ما عمرك درتي كويكيوا وتتقلب على تقاد ال performance. دير بعدا وشوفوا ال performance وديك الساعة نقادوا المسائل. je t'aime عمو نوستيك، شي نهار نعاود ليك على حياتي باش تعاوني في حياتي personnelle. هاد النصيحة اللي تنعطيك دابا غتعاونك في كلشي، بلا ما تعاود تكتب ليا، غتعاونك في كلشي. خشاوشينو. الرسول صلى الله عليه وسلم كان ينصح الصحابة، يقول: اخشوشنوا، الخشونة، الرجل الخشونة، المرء الخشونة. والآن سبحان الله تغيرت الأمور، علامات الساعة، علامات الساعة، تجد الآن الرجل ونسميه رجلا تجاوزا، والله نتجاوز عن هذه الكلمة، فهو ليس بالرجل بل هم أشباه الرجال، جلده ناعم، جلده ناعم، كلامه مثير للشهوة، كلامه مثير للشهوة، رجال ينافسون النساء، ينافسون النساء. تجد الواحد منهم يقتني مساحيق ويقتني رائحة طيبة، يترك المسك ويشتري كوكو شانيل، وهذه الكوكو شانيل بدعة ابتدعها الكفار، بل مسكنا ورائحتنا هي رائحة المسك وليست هذه الكوكو شانيل. حتى فيها يقال أن فيها بعض المواد المسرطنة، وحتى يستعملون شحوم الخنازير، يعني حتى صلاتك باطلة. سبحان الله، نسأل الله العفو والعافية. والله حتى خاصك دير شي live spécial ابو كليبه الدروس الحسنيه. شحال هادي كنا درنا شي لعيبات بحال هكا في المرات. ابو كليبه كان رحبوا بسيف الدين عضو ذهبي، هو ولا عنده عضو ذهبي. اللي بغى يدبر على راسو، اللي بغى ينجح في الحياة يدير عضو ذهبي. هذا العضو الذهبي راه تجيب الرزق وتجيب التوفيق ان شاء الله الرحمن الرحيم. نرجعوا لخونا خشوشين اصاحبي، خشوشين خشوشين، حاول تبات شي ليلة في الداس، دير شي حاجه، خشوشين اصاحبي، قصاح. لا دوك اللي فيهم الدغل كاع ما تيدبروش على راسهم. انت عضو ذهبي ولكن فيك الدغل. خاصك تكون عندك النيه، خاصك دير النية وتكون واثق من داكشي اللي غيوقع. دابا تعرفت على واحد البنيته، صحابني البنيته عاداني خونا، على واحد البنية تيتيزا صبليونيه، قالت لي تبدا تفلح وتخدم معايا في الارض، ولكن ما خصهاش نتزوجوا. اش ندير مع الدوار هنا في حد كورت؟ اش نقول لهم اذا عرفونا ما مزوجينش؟ غادي يحرقوا لنا الفلاحة ديالي. هذا الزكي من ولا عضو ذهبي راه دبر على راسو. اخويا، الصبليونيه ان شاء الله هي اللي تفتح لك مفاتيح الرزق. هذوك راه غير المحساده، فهمتيني؟ تقول لشي واحد قاوريه هادي وبدا يقول لك من هنا، لا، هذيك هي مفاتيح الرزق، وما هذوك مفاتيح الرزق. دابا انت تقول لنا تيتيزا صبليونيه، غتكون شي وحده من دوك اللي تيصاوبوا الاوراق. خاي الزكي، شوف لك مع ايمان، راه والله هاد ايمان هادي راه من ال كيفاش تيقولوا لها، يتمنعن وهن الراغبات. هاد ايمان هادي راه تمشي تنعس وتتفكر في البقيرات وتتفكر في الورث وتتفكر في الطبيعة وتبدا تفكر انها دير شي vlog من تما، بقات انستغرام توري الطبيعة وتوري البقيرات. راه غير تيديروا ديك اللعبة ديال انا ما بغيتوش عروبي وانا بغيتو هادي وبغيت شي واحد ذكي اللي نبقى ندير معاه النقاشات وداك الشيء. ماشي ما صحيحش هادشي. هذا هضره عادي تيثبتوكم بهاد الهضرة هادي. كون كانت هادي صحيحه كاع ما تلقى كاع هاد العزاب، هادو الرجال اللي اذكياء بزاف وما مدبرينش على راسهم. اذكياء بزاف، يعني يقدر يبدا يتفلسف معاك ويهضر معاك ويختار عليك العدميه البراغماتيه، يختار عليك فلسفة جديدة وبقى يدير لك في الخواطر ويدير لك هاد الهضره، ضروري تسمع هاد الهضره، ويبدا يتفلسف عليك وداك الشيء، ما والو، مقود عليه مقود عليه. وتلقى داك خونا مول البقيرات مدبر على راسو، ما كاين لا هادي، ما تيهضر لا في هاد المواضيع لا والو، تيعرفها غيرس غيرس. راه هادشي اللي باغا المراة صاحبي، باغا les ressources، باغا هادي، باغا راجل الحرشه صاحبي. واش دابا الزكي غيدخل على ايمان ليلة الدخلة غيقول لها اجي نديرو شي كليسه، اجي نديرو شي نعيسه، اجي نديرو شي كويكيوه؟ الزكي راه تيدخل حرس بالعرق ديالو والزغب وداك الشيء، تيحيد داك الشيء، الريحة ديال العرق، الصنان، فهمتي؟ تيخربها، تيبقى ديك الريحة تتحول ليها في نيفها كوكو شانيل. والله العظيم ديك الريحة تتولي كوكو شانيل في نيفها. وداك خونا مول البنيت منيوتا هادي، واخا يكون محلق على راسو هادشي، تيبان لها بحال شي صاحبتها، بحال شي صاحبتها تيبان لها والو. الزكي راه هو المعيار، هو standard. الى هشام اللبيب الحبيب الشارف المترتر، تحية وبعد. كيفاش نخرج من عقلية المنافسة ديال ايام الجامعة ونقبل باللي الحياة ليست سباق لا ينتهي؟ عندي افراط في الجدية وفي العمل وفي الادخار وفي مقارنة انجازاتي مع الاخرين، خصوصا اللي وصلوا اكثر مني. واخا انا مستقر ماديا اجد صعوبة في انه ذاك الخير يبان عليا، باقي عايش بحال الى انا في خطر دائم. اعتذر عن الاطاله. PS انا مهندس من باربيس. علاش تتقولوا حوايج اللي حنا déjà عارفينهم؟ واش كاين شي واحد غيقرا هاد الرسالة هادي وما غيعرفكش بانك انت مهندس؟ راه باينة صاحبي، من هضرتك باينه. نتوما اللي فيكم هاد اللولات هادو، نتوما اللي فيكم هاد المشاكل، باينه. واحد ماشي مهندس ما يمكنش يكتب لك اي يقول لك وقرينا ما عرفناش كي دوزنا ديك القراية وحنا دابا مدبرين على راسنا واحد الخديمه وصافي. ما يقولش لك انا تنتقاتل وعندي النية للادخار والمنافسه. هذه عندكم انتم المهندسين بوحدكم، surtout هادو ديال باربيس. تلقى دابا ساكن في باربيس مقاتل معك حال الراس تما، ساكن رخيص، تلقى عنده 500 مليون في ال compte، في عوض ما يعاوننا بها هنايا ويولي مصحاب الصينيه. هو دابا مصحاب الصينية وتنعطيه الراس. تيبقى يقتصد وداك الشيء. واش عندي معاك دوك الفلوس للقبر؟ لا، هذوك. دوك الفلوس غيبقاو لشي واحد اخر يتبرع فيهم، انت ما تبرعش فيهم. هي شوف، هذه القضية كاينه عند شي ناس، هي جاية من، bien sûr، الانسان ديما تيخاف. يعني هادشي كله السبب ديالو هو الخوف من الموت ومحاولة البقاء على قيد الحياه. فانت ديما خايف ان دوك les ressources ديالك غيتسالاو وغتموت فقط، يعني غيسالي وغتموت. هذه هي الخلعة اللي عندك. mais انت ما انت دابا تتسابق في واحد، انت عرفتي، انت داير بحال واحد العسكري في الحرب العالمية الثانيه، تسالات الحرب صافي، هو مازال في الخندق ديالو هاز السلاح وحاضي هو. انت والحرب تسالات، انت صافي خدمتي، عندك les ressources ديالك صافي. على مع من تتسابق؟ مع من تتجارى؟ ما تجارى مع حتى شي واحد، راك صافي ساليتي يا صاحبي. راه ترخى شويه، ترخى ترخى. دير صاحبي واحد ال compte، سميه compte ديال الملذات، compte ديال الملذات. كان الناس في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم يعطون من أموالهم للمساجد ولأعمال الخير، وهذا يقول الكافر يقول لرفيقه الكافر: اعمل حساب ملذات وشهوات وفسق وفجور. دير واحد ال compte غدير فيه مثلا ان automatiquement من ال salaire ديالك تدخل فيه واحد 500، 600، 700، 800 اورو اوتوماتيك، تبقى تحيد من الخلصة ديالك وتدوز لهذا ال compte direct. تخيل دابا تنقول هذه الهضرة لخونا وكاين شي واحد مقاتلها مع ما لاقي باش يكمل 10 ايام اللي باقا في الشهر، وانا تنقول له هذا دير compte ديال الملذات في 500، 600، وتيقول لنا الله ينعل الله ينعل الرئيس الجزائري ديال امكم كاملين. وانا في باربيس واللي جابوا النهار كيدي الكريدي ديال النهار ديال البارح، ودير لينا صاحبي خطب الجمعة بحال شحال هادي، خطب الجمعة ولاد الحرام ما عرفتش انا تيديروا لهم واحد ما عرفتش، خطب الجمعة دايرين بحال الا قلتي الصلاة عماد دبان وخطبه الجمعة هي الخريه. sorry على هذا المثال باش تفهموا مزيان. خطب الجمعة ديال ابو كليبه هي التي تتجذب اكبر قدر ديال التبليغات. ما عمر شي حاجة تبلغات عليها في القناة ديالي اكثر من خطب ابو كليب. فهمت سطا؟ ما عرفتش علاش، ما عرفتش علاش تيحماقوا على انه تيشوف ابو كليبه خطبه تيمشي تيبلغ عليها اوتوماتيك. علاش؟ ما نعرف، ما عرفتش. هادشي اللي خلاني حبست خطب ابو كليبه، لان ما يمكنش كنت كل صباح جاياني notification ديال الفيسبوك ديال اليوتيوب بان هذا حيدوه، هذا داري، غتعاود دير غنحيدو لك هادي، غتعاود دير مالنا والله العظيم بقى ندير خطب يوم السبت وصافي. ما عرفتش علاش، ما عرفتش، ما عجباتهمش. ما فخويا المهندس ديال باربيس دير واحد ال compte ديال ال plaisir، سميه compte de plaisir، pleasure account، pleasure account. فهاد ال pleasure account غادي دير منه انه يدخل الفلوس، يدخلوا اوتوماتيك من ال salaire ديالك لهاد ال compte automatique. وهذاك ال compte انت غتلتزم بان كل شهر خاصك تخويه، ما يبقى فيه والو، ما يبقى فيه حتى شي حاجة، كله يتخوى. اتبزز على راسك انه يتخوى. الا ما تخواش هذوك الفلوس كاملين غادي تعطيهم في شي عمل خيري. المهم خصو يتخوى، كل شهر خصو يتخوى. هذا هو الحل صديقي، لان انت باقي دماغك عايش في داك الشيء ديال الصراع من اجل البقاء وداك المنافسة، وعندك تموت الا سالاو les ressources وانت بخير عليك. OK الحبيب هشام، كنتمنى تكون بخير بصحة مزيانه. سؤالي هو عندي واحد الصديقة عزيزه بزاف على قلبي وهي كبر مني ب 15 عام، حنا صحاب دابا اكثر من عامين. مؤخرا منين بديت كنتعرف عليها اكثر، انت تتعرف عليها اكثر، عجبتني بزاف من جميع النواحي، من جميع النواحي. هي غالبا ما حساش باللي عندي ليها مشاعر اكثر من الصداقة. انتم غير اصدقاء، OK. وحتى الا كانت حاسه ما عرفاش واش صحيح نحاول نقرب ليها عاطفيا، وفي نفس الوقت خايف الا حاولت نتقرب ليها نقدر نخسرها كصديقه. حنا كاصدقاء ممكن نبقاو سنين، ولكن كحب ولا علاقة ممكن نخسرها. انصحني شنو ندير واسمح لي على الاطالة احبيبي. وشي تفسير لسميه عمار؟ سميتك عمار؟ هذا عمار ديالنا، هذا عمار السوري. عمار السوري تا هو سمع تغامس من عندنا، باغي تا هو يغمس. هذا جاو قالوا لي الالمان راه طرد، دابا غنطردوكم. قالوا بلاتي بلاتي نغمس مع ديك الالمانية نصاوبوا الوراق. ماشي مشكل اخاي عمار، نجاوبوا على السؤال ديالك واخا هكاك. هي بزاف ديال العلاقات انا شخصيا ما تنامنش بالصداقات الرجال وعيالات، لا اؤمن بهذا. ماشي السبب هو الهرمونات. انا اصحابكم السبب هو الهرمونات، زعما الراجل اللي منتصب القامة امشي ربما هادي. من تنقول صداقات عاوتاني راه تنهضر على، ماشي تنهضر على المعارف، تنهضر على صداقات، يعني صديق بحال كما تيكون عندك صاحبك صديق ذكر. باش تنهضرش على المعارف، راه كلنا عندنا معارف بنات ومعارف دراري عادي. تنهضر على صداقه بحال ال best friend، شي حاجة هادي انا ما تنظنش بانها ممكنة. علاش؟ لان الاحتياجات ديال الراجل مختلفين على الاحتياجات ديال المراة، طريقه التفكير ديال.